لكن لا. عندنا مشاركة وعندنا واحد بنسمع صوته ونرجع نكمل. السلام. بسم الله يا شباب سمعونا. الو. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام. البيت عقب منيف شانت حلايا، يا سلام. ماني مستانس فيه ما يعذروني. يا سلام. اخوي منيف الله يوفقك وكلنا معاك، الوالدة والاخوان والاخوات، ندعي لك. بيض الله اشهد وجهك. الله ان اشتقنا لك، وانت اخوي العضيد، واستمر باللي انت فيه، والله منيف، افتح يبشر مايك. لك فوزك وفالك التوفيق، ودربك خضر وانتبه لنفسك. يا سلام. اخوك نايف. لا بيض خلاص. الله وجهك. ما شاء الله. يعطيك العافية. وجهك. هذا يعطيك اخوك العافية. يا منيف، هذا اخوك يا منيف، والله في قلبك شوق ندري لو سال طير هالقريه كلها. أدري. الله لا تسلم يا يفرق. شيخ نسلم. الله يخليكم لبعض.